السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال بريباراسيون موديل اناليز او ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوف واحد ليكزرسيس تري امبورطون كومون كالكول لا سوم دو تيرم دان سويت اريثميتيك. فوالا عطاونا هنا واحد لا سوم ديال واحد لا سويت اريثميتيك. Donc S égale à 1 plus 2 plus 3 jusqu'à 200 200. C'est très bien. Donc voilà la question وحسب لنا هاد المجموع ديال هاد الاسويت متتاليه حسابيا. دونك عطاونا 4 ديال الاختيارات S égale à 20,1 10 à la puissance 3 ou bien S égale à 20,1 fois 10 à la puissance moins 3 ou bien S égale à 10 à la puissance moins 3 ou bien autre. فوالا دونك هاد لا كيسيون راه دائما كيتحط في لي زيكزامان سو فورم كوس سي ام او بيان ممكن يعطيكم واحد التمرين على شكل يعني على واحد لا سويت يعني مثلا في السؤال 4 ولا السؤال 5 غيعطيكم هاد كالكولاسيون دان سويت اريثميتيك. سي تري بيان. دونك حاولوا تفكروا في هاد لا كيسيون ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. قبل ما نجاوبوا على هاد لا كيسيون غادي نعمل لكم واحد الرابيل. دائما ملي كنبغيو نحسبوا واحد لا سوم ديال واحد لا سويت اريثميتيك فوالا كنعتمدوا على هاد الخاصيه رابيل. فوالا دونك كنعتمدوا على هاد الخاصيه. دونك يعني اس ايغال كوا ايغال او ان. فوالا شنو هو او ان؟ هو ديرنيير تيرم. سي تري بيان مضروب في اس بريم divisé par 2. Voilà. Donc, هذه S prime. C'est très bien. Donc, هذه S prime différent هذه S. وغادي نوريكم كيفاش نحددوا هذه S prime بواحد لا ميثود اللي très facile pour calculer la somme d'un suite arithmétique. Donc, هذه هي la première étape. خصنا نعرفوا بعدا la règle ديال واحد la somme arithmétique. C'est très bien. Donc, دابا غادي نجاوبوا على هذه la question. On a S égale 1 plus 2 plus 3 plus jusqu'à 200 يعني 200. c'est très bien. دائما لا سويت اريثميتيك ما تيكونش عندي الاس داكوغ، يعني ما تيكونش عندي مثلا واحد اس شي حاجه جوج اس شي حاجه. دائما يعني لا سوم ديال واحد لا سويت اريثميتيك تتكون عاديه ما تيكونش فيها داك الاس. داكوغ قلنا اول حاجه غادي نحسبوها هي اس بريم. دونك كيفاش غادي نحسبوا هاد اس بريم؟ سي تري بيان. دونك غادي نعتمدوا على لا ريكورونس. لا ريكورونس يعني غادي نديرو غادي نمشيو من يعني غادي نمشيو من 200 وغادي نرجعوا لواحد. دونك غادي ندير هنا 200 سي تري بيان زائد كوا فوالا دونك كاني 200 وغادي نقص واحد 200 غادي نقص واحد شحال هي 200 هي 199 فوالا سي تري بيان. دونك غادي نقص كذلك 199 غادي نقص منها واحد هي 198 سي تري بيان فوالا دونك جوسكا 1 سي تري بيان. دونك كنهبطو حتى لواحد سي تري بيان. دونك لاحظ مزيان. دونك لاحظ مزيان اس بريم هو واحد العدد اللي كيكون كونستانت. داكوغ هو واحد العدد اللي تيكون ثابت. سي تري بيان. دونك غومارك بيان الا جمعنا واحد زائد 200 غادي نتلاقاو 201. داكوغ دونك غادي نتلاقاو 201. كذلك الا جمعنا جوج زائد 199 غادي نتلاقاو 201. فوالا الا جمعنا 3 مع 198 غادي نتلاقاو 201. كذلك الا جمعنا 200 مع 1 غادي نتلاقاو 201. دونك اس بريم ايغال كوا ايغال 201 201. سي تري بيان. لا دوزيام ايتاب غادي نحددو او ان. قلنا او ان هو ديرنيير تيرم تيرم يعني الحد الاخير. او ان ايغال كوا ايغال 200. دائما هذا هو الحد الاخير هذا هو لا ديرنيير تيرم. سي تري بيان هو 200. فوالا ابخي غادي نعتمدو على هاد لا ريغل. عندنا او ان وعندنا اس بريم دونك غادي نقسمو على جوج ونشوفو شحال غادي يعطينا. فوالا الوغ اس ايغال فوالا دونك او ان ايغال 200
multiplié par S prime 201 divisé par 2. Donc S égale, voilà, on a déjà 20,1 fois 10 à la puissance 3. C'est très bien. Donc, on a la somme d'un suite arithmétique. S égale à 20,1 fois 10 à la puissance 3. C'est très bien. غادي نجيو دابا voilà, غادي نكوشيو على هاد la valeur. قلنا 20, voilà, donc on a 20,1 fois 10 à la puissance plus 3. La réponse هو A. C'est très bien. Donc غادي نكوشيو على A. Voilà, هكذا تنكون انتهيت من هاد la question. donc voilà, هذه هي la règle. C'est très facile. يعني تنحددو ان وكنحددو اس بريم وتنقسمو على جوج وكنتلقاو لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون. يعني سي تري فاسيل. فوالا كدا تنكون انتهيت من هاد لا فيديو. ما تنساوش تبارطاجيو لو لين ديال لا فيديو مع تو لي زيتيديو باش ان شاء الله توما يستافدوا ينضموا للقناه. اي بون كوراج.